السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا الوان سيريز بتاعتنا اللي احنا اشتغلنا فيها المرة اللي فاتت، وخالد هيبقى ينزل لكم فيديو بتاع تغيير زيت الباور ستيرنج. النهاردة احنا هنغير الفرامل قدام كلها، يعني كده هنغير الديسكات وتيل الفرامل. هنرفع العربية من النص، خالد شغال اهو في السنتر بوينت بيرفعها بحيث ان احنا نثبتها، وبعد كده هنوريكم واحده واحده ازاي هنشتغل. قبل ما نرفع للاخر لازم الاول نهوي الكاوتشات بالزبط. عشان خاطر يبقى معانا فريكشن. ننزلها واحده واحده، ننزلها عشان بس كده 100 100. دي اكتر صاموله ممكن يحصل لها ستريبنج وانت بتفكها، فولسه العجله ممسوكه في مكانها. بتثبت الديسك بمفك زي الصوره باينه. بتثبت الديسك بمسمار زي ده، وبعدين بتعمل لها بريكنج. خلاص هي مادام بروكن يبقى هتفك، مش لازم نفكها للاخر، المهم بس انها ايه وهي في الوضع هتبقى بروكن. هنعمل نفس الكلام ده في العجله التانيه. بس ما تجيبليش مسامير تانية زي دي. دي في حاله معانا، دي في حاله ان انت هتغير بس التيل. هستأذنك في مفك العجله، مفك العجله الناحيه التانيه. انا هفك بتاع دي من فوق. انت بس هويها، مش هنهوي غطا خزان الزيت. وبعدين بالمفك العاده نخش. بس بالراحه بالراحه، بس يا خالد انت بترجع منك. متقلقش خليك معلش ثانيه واحده حبيبي. خلاص هو انا رجعت ما يكفي، يعني اللي انا عايزه ارجعه ورجعت. بس بعد ما شلنا ده هنركنه بحيث ان الكابل الخرطوم ما يبقاش ستريند. ده التيل مفشوخ. لا انا تيل. تيل تاني. ودي شيمز جايه مع التيل الجديد في مصر طبعا بيركبوا القديمه. دي وظيفتها الشيمز دي وظيفتها ان التيل وهو بيتحرك ما يصفرش، يبقى ماتيريال مختلفه فيبقى يقدر يجلايد عليها. وطبعا عليها انتي سيز كومباوند، هنحط دلوقتي الانتي سيز كومباوند الجديد. في واحده ثانيه فوق. ده منظر التيل. اوكي، فاضل ان احنا نشيل الكالب الهوردر ده عشان نقدر نشيل الديسك. الكالب الهوردر ده ممسوك من هنا، ممسوك من هنا بصواميل 18.
لا ايه ايه دلوقتي ده وقت كويس ان انت تكزامن الويل بيرنج صوتها كويس. طبعا اللي زمر جوه دلوقتي ده الاي اس بي، لان ده معناه ان في عجله بتتحرك والتانيه لا، والعربيه لسه اون. هننضف الكلام ده كله بواير براش عشان افتح البلد. يبقى الوضع نضيف. هدي. انا شلت الكاوتشه بتاعته، خلي بالك. انت شلت الكاوتشه بتاعته. السنسور الناحيه التانيه دي هي اللي فيها السنسور. هات اللي من هنا كده. انت محتاج ان انت ترجعه سنه، وبعدين ترجع بالراحه بس. دي بالراحه ايوه بحيث ان انت تسلك السلك بتاعه. خلاص خلاص هو ده. طلع. متاكد انه باين. تخش ونفك هنا، نرفع السنسور. هو ده السنسور اسم دي السنسور. احنا عندنا سنسور جديد لكن الافضل لو قدرنا نحافظ عليه عشان ما نخشش في تغيير الكتريكس كمان. ماشي، نحاول نخش تحته ونزقه لفوق. وهو له سوستة تانية بتحافظ على مكانه. هات السنسور. السوستة دي بتركب فوق. السنسور ده لما بيتقطع العربية بتعرف ان هي خلاص بقت محتاجة تغير البتاع. احنا غيرناه قبل ما يتقطع على طول. العربيه مش هتنسى. اوكي هات لنا دي معلش. نعمل كومبريشن للبيستون لما يرجع للاخر خالص. ده بيضمن ايه يعني لما يرجع للاخر؟ البيستون ده بيفضل يكسباند كل ما التيل يتاكل. فالتيل اللي احنا هنرجعه دلوقتي تيل جديد، فعشان ينفع يركب لازم البيستون يرجع للاخر. فدلوقتي كل اللي احنا بنعمله ان احنا بنرجعه للاخر عشان يجهز المقاس الجديد بتاع البيستون بتاع التيل الجديد. خلاص هو كده رجع خالص، مبقاش فيه تاني. شوف المنظر الجميل هنا، المنظر الجميل الحقيقة. ده البيستون الجديد، الشمس الجديدة. البيستون في نوعين، نوع اللي هو الناحية اللي بيركب فيها السنسور. الناحية اللي بيركب فيها السنسور دي في منها يمين وشمال، لأن أنت يعني مش هيفرق أنهي ناحية. والناحية التانية هناخد واحد من دول وواحد من دول، وناخد الشمز ناخد شمز شمز. وعندنا المسامير
وهنلفف العجلة تاني. نجيب البولت 18 تاني